صباح الخير. انت كل يوم تبقى نايم في الحتة دي؟ والله ما حد بيضايق ببسوسة غيرك انت. اللي كلك كده كده كده. يا ببسوسة، ببسوسة. معلش انت صحيت؟ انت صحيت وعايز مام؟ ما عايز مام؟ عايز ايه؟ القط بقى بيبات هنا ويفضل نايم لحد ما انا اطلع افتح. القطط اتعودت على الكسل. انت يا بابا مش كنت بتطلع تجيب رزقك من بره؟ اه والله، والله العظيم، والله العظيم فعلا كانوا بيطلعوا بيلفوا وبيجيبوا اكلهم. بص نايم لحد دلوقتي، شوف الساعه 9 لسه صاحي. عظيم لسه صاحي. طب خد كل قبل ببسوسه ما تيجي، عشان لو ببسوسه جت ما تزعلش مني، مش هتقدر تاكلك. انت عايز مام؟ بصي، عايز مام؟ عايز فطار؟ حاجه ببسوسه ما شفتهاش فين؟ شفتها؟ تعال. عايز ايه؟ انت عارف ببسوسه لو جت ولقيتك بتاكل هتولع فينا. طب انت خايف تيجي؟ طب اهو خد يا بابا، خد خد يا بابا، خد. ما تمد ايدك انت كمان. يعني ماله ده، زعلان ولا ايه؟ مالك؟ مالك يا بندق؟ عايز ايه؟ عايز تاكل؟ عايز مام؟ انت عايز مام؟ عايز ايه؟ بندق، خد يا بندق، تعال.